يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع، يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه الملتجى والمفزع، يا من خزائن وجوده في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فإذا رددت فأي باب أقرع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه، إن كان جودك عن فقيرك يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. إليك ترجع يا ربي مصائرنا، يا صاحب الأمر أنت العون والسند. تولنا مدنا عونا ومقدرة، فيبعث العزم فينا ذلك المدد. باه أنت الملتجى لكروبنا، وبفضل لطفك ترفع البلواء. فارحم وأصلح يا إلهي حالنا، إن العبيد العالة الضعفاء. ضاقت بنا الأحوال فاجبر كسرنا، جل البلاء بنا وطال الداء. أنت النصير وأنت كاشف كربنا، فسحاب جودك نصرة وجلاء. أنا يا إلهي في احتياج للندى، هذه يدي فامدد بجودك لي يدا. أنت الغني ولست تمنع سائلا، وأنا الفقير على نداك تعودا.